يقول: ما هو عدد فقرات العمود الفقري في جسم الإنسان؟ 23 فقرة، 33 فقرة، 43 فقرة. عندك 20 ثانية باش تجاوب. ما هو عدد فقرات العمود الفقري في جسم الإنسان؟ 23 فقرة، 33 فقرة، 43 فقرة. دوك نشوفوا إذا جاوبك صحيح. دوك نشوفوا. مبروك عليك، جوابك صحيح. عدد فقرات العمود الفقري في جسم الإنسان 33 فقرة. راك دخلت معنا في السحب تاع الو كويز، وإن شاء الله تكون من الرابحين. شكرا، باي باي.